Chinese electric vehicles are swiftly gaining traction in Jordan's automotive market, propelled by their remarkable blend of high quality and affordability. According to statistics from the Jordan Free Zones Investor Commission, in 2019, there were only 72 Chinese EVs cleared from the zone. In 2023, this figure rose to 33,386, which accounted for 87% of all EVs cleared from the free zone. Jihad Abu Nazer, a representative from the commission, said sales of Chinese electric cars in Jordan have grown significantly over the past 2 years, and this trend has continued since the beginning of this year. السيارات الصينية اليوم جودتها عالية جدا وتضاهي مثيلاتها من السيارات المصنوعة في الدول الغربية أو في دول شرق آسيا، لكن ميزتها أنها سعرها منافس جدا وأقل من مثيلاتها المصنوعة خارج الصين. هذا العامل الأساسي الذي شجع المواطن إلى اقتناء هذه السيارة الصينية. وطبعا في الأردن احنا عندنا تشجيع من الحكومة الأردنية لامتلاك السيارات الكهربائية من حيث تخفيض الضريبة الخاصة المفروض عليها، تدفع 10% ضريبة خاصة مقابل 55% للسيارات الهايبريد و95% لسيارات البنزين. واليوم سعر البنزين مرتفع جدا، فالمواطن الأردني يحاول أن يوفر على جيبه باقتناء السيارة الكهربائية. Saeed Ahmed, who owns a Chinese EV, expressed great satisfaction with the vehicle. السيارات بشكل عام الكهربائية الصينية هي موفرة طاقة. أول شيء نحن بحكم إحنا عايشين في بلد فيه طاقة شوي غالية مرتفعة، فالسيارات الكهربائية بتوفر عندنا كثير من مجالات اقتصاديا حتى، وأيضا هي صديقة للبيئة أيضا كمان.